أهلا بكم جميعا، عساها عامرة بالود والسعد أيامكم. بدءا عذرا على صوتي، صابي بدوار برد واستيقظت وجدت نفسي بلا صوت. ليس للحب يوم واحد، فكل الأيام أعياد للحب. والعربي عرف الحب وعيد الحب واحتفى به منذ قديم الأزل. فمن إلهة الحب عشتار في حلب، آلهة الحب واحتفائهم بأعياد الربيع والحب في بابل وآشور وأكد، وصولا إلى الشعر الجاهلي وشعراء الجاهلية الذين تغنوا بالحب وحب المرأة قبل أن يخرج الغربي من كهفه، وصولا إلى الإمام ابن حزم الظاهري في الأندلس الذي كتب في الحب أجمل ما قد يكتب، كتابه طوق الحمامة. كل هذا يدل على أن الحب قيمة عربية كبرى. طبعا عيد الحب لا يرتبط بيوم محدد، عيد الحب لا يرتبط باللون الأحمر، لا يرتبط بالدباديب، لا يرتبط بالقلوب حصرا. كل له طريقته في التعبير عن الحب. دعائي ورجائي إليك أيها العربي أن تحب نفسك، أن تحب لغتك، حتى يحببنا التاريخ مجددا. للحب في اللغة العربية كلمات كثيرة وعدة ودرجات تكاد لا تعد ولا تحصى، وذلك أن قاموس اللغة العربية هو أكبر قاموس لغوي في العالم ويحوي على ما يفوق 13 مليون كلمة. بذلك أنا لا أدعي تماما ونهائيا أن أستطيع حصر كل درجات الحب ومعانيه من هذا القاموس، ولكن سأشارك معكم اليوم ما تيسر لي من هذه الكلمات. محبة، الود، الحب، الهوى. الميل، الفتون، الصبوة، العشق، الغرام. الشغف، الكلف، التيم، الوله، الاستكانة. الوصب، الهيام، اللوعة، الشجو، الوجد، الجوى، النجوى، السهد، الصبابة، الشوق، الخلة.